بداية مع المطربة اللبنانية باميلا سعادة الملقبة بشيراز واللي كتميز بشعرها الكثيف والأسود. شيراز اللي عندها عشق كبير هاد اللوك، سبب الرئيسي وراه ولعها الكبير منذ الطفولة بالقصص. لكن أنا وصغيري بعتوا لي بوكاهونتس، فأنا هيك متأثرة بهذه شخصية الكرتون إنه أنا السمرة شعري أسود طويل، فبحب هذا اللوك. ماريا نديم من فنانات الجيل الجديد كتبلغ من العمر 21 سنة واللي كتميز بعفويتها الكبيرة. صورها في مواقع التواصل الاجتماعي بالشعر الطويل كتلقى إعجاب كبير من المتابعين. ماريا اللي كيرجع عدم قطع الشعر ديالها الأم ديالها حسب تصريحات خاصة الرادار. بس قطع شعري، هي ماما قالت لي ما تقطعي شعرك حتى لعرسك، هذا هو المشكل ديالي أنا. أما بالنسبة للممثلة وعارضة الأزياء المغربية صفاء حبيركو، فهي معروفة بإطلالتها الأنيقة وجمال شعرها البني الطويل والناعم، خصوصا وأنها كتعتبر أن جمال المرأة كيكمن في الشعر ديالها، الأمر اللي كيفسر عشقها لهذا اللوك منذ الطفولة وإصرارها على المقربين منها باش يحافظوا على الشعر ديالهم. نصف جمال المرأة شعرها، ولكن يقدر يكون شعرها في الشعر قصير يكون جمعها الشعر قصير. انا من صغري صراحه وانا كنحمق على الشعر طويل وما طلع لياش في راسي، وكاع زعما الناس اللي قرابي ليا بزاف كنشجعهم انهم يطولوا الشعر حيت انا كنحمق على الشعر وكيجي زوين كيزين البنت. دائما مع الاسماء المغربيه، وهذه المره مع ابنه نادور خريجه برنامج عرب ايدل كوثر براني. كوثر اول مره تعرف عليها الجمهور كان بشعر قصير، لكن في السنوات الاخيره فنانتنا فضلت تخلي شعرها يطوال، الامر اللي كنشوفوا انه ناسبها بشكل اكبر. حاليا كيعجبني الشعر طويل صراحه، فلا ما كنفكرش اني نقطعه حاليا. عربيا هاد المرة نوال زغبي من الفنانات اللي تعود عليهم الجمهور والمحبين دائما بلوك الشعر الكثيف والمجعد. نوال زغبي من الأسماء العاشقة للموضة، كتحب دائما التغيير والخروج للجمهور والإعلام وحتى مواقع التواصل الاجتماعي بإطلالات مختلفة، الأمر اللي ما كينطبقش على الشعر ديالها واللي كتفضل تخليه طويل بألوان دارجة على الموضة حسب المود. هلا عجبني الشعر الطويل. يعني حب هلا الشعر الطويل، بحب غير أكيد، بس هن طويلين طوال. يعني الكلام على الفنانات بشعر طويل كيطول، فكلقاو النجمة الفلسطينية الأصل نسرين طافش، هاد الفنانة المعروفة بأناقتها في البس والشعر الطويل اللي باللون البني الفاتح. نفس الأمر بالنسبة للنجمة الهندية إيشوايا راي اللي بدورها كتميز بشعرها البني الغامق والطويل، في الوقت اللي الفنانة الخليجية بلقيس هي الأخرى معروفة بعشقها الكبير للشعر الطويل.